على اساس هذا اني. شوف الرجال املس مسكين، باوع باوع املس، وباوع اخوك صوف. باوع هنا، هذا زنده، هذا زنده، وهذا زنده. باوع انا باوع ما شفت، خاف تقول طبع لك. صار لي من 2017 واشم، جسمي كله موشوم. باوع. والله أنا ما أحب أتدخل بالأمور الشخصية، لأن مشكلتي وياك هي محتواك العام اللي دا تقدمه للناس، بس هذا الفيديو مالتك أكبر دليل أنه الكلام أثر بيك، والفيديو ضارب بالعظم وخلاك تطلع ترد بهذه الطريقة. ثاني شيء، هذا الوشم اللي بيدك ليس دليل على انه اللي بالفيديو مو انت، لان الوشم مبين جديد مال 3 اشهر، 4 اشهر. ثالث شيء، انت مطلع رجلك، ورجلك مبين بيها ذاك اليوم نابت بيها الشعر. ليش ما طلعت بطنك مثل ما عندك بهذه الصورة اللي ولا جندي باب النظام؟ بس اذا طلع بطنك هذا دليل ضدك، لان الزلمه اللي بالفيديو هم ولا جندي باب النظام. قول اني اعترف، بس قول بطلت، كلنا راح نصير وياك وراح ندعمك معنويا، بس مو تخش بعيننا يا اخويا والفيديو واضح. والمثل مقيول: يا حافر البير لا تغمق مساحيها، خاف يفتر بيك الفلك وانت اللي توقع بيها. ثالث شيء، بغض النظر عن امورك الشخصيه اللي انا مالي علاقه بيها، انا رجال احكي ضميري. انا شفته للفيديو كامل، قسما بلا اله الا الله اللي بالفيديو انت.